شو انبسطتي بالاكل؟ كثير طيب. نطلب الفاتورة؟ ايه نطلب الفاتورة. بعد؟ طيب. ميرسي. ليكي؟ شو حياتي؟ بس هالمرة طلب صغير، ما نضطر نتقاسم الفاتورة، okay؟ طولي بالي، طولي شو؟ جلطتي؟ سكنك عزرائيل؟ روقي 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 روقي، لا لا روقي روقي، باسم الاب والابن والروح، شو بكي؟ لا لا لا. يلعن، روحي. خلص انا بدفع، انا بدفع، انا بدفع. okay حبيبي. حبيبي بس ليك تاني مرة علي الفاتورة، ها؟ علي من هلا عم شاركك. شو اتفقنا؟ عادي صرت انا بدفع.